هذا ال pièce راك تشوف فيها، هاد la vidéo اجابه عليها. شو هو ال problème اللي خلاتنا نديرو لكم un sondage على هذا ال pièce و en même temps نعطوكم السبب الرئيسي اللي درته لنا واللي بها بغينا نفيدو خوتنا. السلام عليكم. اول شيء غادي نقوله هو تحياتنا من هذه ورشه KR Cars لتوتو رونج روفر، يعني انسان خلوق متربي يعاون خوته. قال خويا العزيز هاكي تكالي repère هنا، repère clapet نقي. هذا شنو نقول لك، انسان في القمه الله يبارك، خدام ما يبخلش خوته، استرزق على روحك. ومسكين خاطيه كي قال لك فلان وهادي يا خو يهضر في دا، مسكين خدام على روحه ويعرف كي يستقبل les clients ويفيد خوته. اي مشاهد يتفرج غادي يستفاد بمعلومة راه partagها خونا توتو. donc حنا نقولوا شكرا على الرد تاعك توتو، يعني كزميل في المهنه. هاد ال clapet هذا الدور تاعو راك قلتها انت تاع c'est un clapet اللي يفوت un seul sens ما يعاودش يرد، ويعاونك في النظام تاع ال frein من تكون حابسه عليها la pédale تكون قاصحة وموتور نايض تكون خفيفه. ولكن حنا غادي نوضحوا واحد المعلومة لزملاء المهنه، كاين بالك اللي ما يعرفهاش هذه، وكاين بزاف اللي غادي تفيده، ممكن تفيده هاد l'information. هذاك الجواب اللي قلنا عليه صاي يدير على جهة هذه. عزيزي المشاهد انت راك تتفرج، هذا الدور تاعها شهواله. هذه الدور تاعها un clapet يجي مور la pompe à vide direct tout de suite في la sortie. هذا يخلي الريح يت aspira في sens واحد، يعني يت aspira ما يعاودش يولي كيما الدور تاع اي clapet. يعني هذا clapet من يكون ضايع شو ولا المشكل الرئيسي اللي يديره؟ يفوت لك الزيت، فهمتني؟ ومين يفوت لك الزيت يدير لك خلل ومشكل في ال frein، النظام تاع ال frein تاعك. ولكن احنا ما جيناش على هذه الجهة تاع ال frein. قبل ما يوصل لك ال frein غادي يدير لك مشكل في التوربو تاع ال compresseur. كاين بزاف ناس اللي بدلت توربو، هذوك les bi-turbo اللي فيهم soupape تاع الريح بال tuyau تاع الريح ب électrovanne، شت تتلاقى فيهم. السبب الرئيسي اللي يديره هذا بزاف كثريه اللي نشوفوه بزاف les مرسيدس ال génération الحديثه. شوف هاد la vidéo غادي تفهم. هذاك c'est réservoir d'air يجي هنايا عند ال courroie. هذاك شي يدير هذاك، تشوف ال tuyau تاع électrovanne هادو، هذاك clapet من يكون ضايع من تكون حابسه السيارة تاعك طلع لك الزيت، طلع شوية هنايا الزيت. من طلع الزيت وين يروح؟ كاين هذا تاع 206 درنا له révision. على كل حال ما عطيناكم به غير exemple برك تاع W 206. كاين تاع GLE ياك 167، يعني le type تاع W 167 يجي bi-turbo 300 ولا même كيما هكا تاع 206 يجي bi-turbo. تلقى فيه appareil wastegate كيما هذه هالا appareil، وتلقى فيه soupape تاع تيربو كيما 03 L 16 HDI هذوك جو كيما هذا ال modèle، soupape simple basique. يعني soupape تخدم باش شا ولا اللي aspirer لها، شا ولا اللي يحرك هذيك la soupape؟ c'est tuyau تاع ريح. tuyau تاع ريح من يجي من électrovanne، وهذاك الريح تاع électrovanne من يجي من la pompe à vide. وهذاك clapet من يكون ضايع شي يدير؟ يطلع لك الزيت في هذاك ال circuit تاع الريح. شي يصرى؟ جماعة تاع ال drift غادي يجاوبوني هنا. غادي يكون كاين un lag، c'est comme un lag. lag كاين بزاف اللي ما يفهمش. mais تجي تكسيريري طول l'auto باش ترياجي، يعني تدرك un petit moment هذاك باش ترياجي. واش معناتها؟ هذاك la position تاع البابيون راهي كيما نقولوا 70%، راهي demandée 70%. هذاك الزيت اللي يكون في ال circuit، الزيت يدير pression من يكون في tuyau كيما هكا ولا n'importe quelle بلاصة مبلعه، الزيت يدير la pression. يعني هنايا هاد ال soupape تاع الريح اللي تجي من الهيته تاع ال turbo، au lieu باش تحل مع la position تاع البابيون يكون كاين un retard، يعني لا تحل هي 80% ولا 70% كيما راه demandاها ال papillon، غادي يكون عندك عجز، غادي ال soupape ما غاديش تنحل كاع، غادي تولي تكوانسي. شاد لك دير لك دخان، لان يكون décalage في la partie arrière تاع ال turbo وال papillon d'air، يعني voilà ال papillon d'air. يعني هذا الدور تاع هذا المشكل اللي داره اللي عليه درنا الفيديو لخوتنا باش نفيدوكم بها، ولا زملاء المهنة اللي يجيهم هذه المحركات ويطيح في une panne اللي ما عندهاش حتى code défaut و même temps tirage ما كانش. يعني في الايامات الاولى جاو بزاف les سيارات اللي نبدل لهم تيربويات bi-turbo GLC 2020 21 300، يعني على كل حال ما شاء الله طيارة ديك السيارة في الطريق. ولكن شيء يصرى من يدير فيهم هذاك clapet، كاين حالات اللي يجي ضايع فيهم، شيء يدير؟ يصرى هذا المشكل اللي قلنا لكم. ال soupape تاع تيربو كاين اللي يجو wastegate électrique وكاين اللي تجي soupape basique كيما 03 L exemple ديتها لكم كيما وريناها لكم في التصويره. اما لي المشكل هذا يصرى من يكون كاين soupape كيما نقولوا basique كيما هكا، فهمتني؟ هذه هي. donc حنا هذا الرد c'est. لخوتنا المشاهدين تاعنا و en même temps الصديق في المهنة والزميل في المهنه، تحياتنا ليه من هذا الورشه. هذا ال clapet احنا ما درناش iPhone، خاطش لو كان iPhone انا تاني نولي نجاوب على روحي، ماذا بيا انا تاني في خوتنا كاع des iPhone، ولكن درنا des parfums خوتنا باش نشجعوهم، باش en même temps يبذلوا جهد باش يجاوبونا. وشغل مادام يكون كاين الرزق، مادام نزيدو ان شاء الله كاع نديرو كباش تاع العيد هكا، تاع الاضحيه، نديروها باش نفيدو خوتنا، يعني تعطيه معلومة وتزيد تعيد له، راك فاهم. شغل المفيد تاعنا c'est que نبارطاجي مع خوتي information ونزيد نضحك معاهم ونزيد شالو ندير des cadeaux قد ما نجم. donc هذه المشاهدين تاعنا، كاين بزاف les commentaires tellement اللي ما نقدرش نجاوبهم كاع، يقتلوني بالقدر، يقتلوك بالقدر، يعني شغل ما شاء الله عليهم، يقتلك بالقدر tellement انسان طيب يقتلك. ابالك هادو خوتي، شنو نقول لك، تحياتني تحية ليكم كاع، وانا كاع نبغيهم كاع، المشاهدين تاعنا اللي يتبعونا كاع نبغيهم ونجاوب لهم قد ما نجم. وهاد la vidéo j'espère كنا فدناكم بها افاده لهذا البياسه. donc هذه تجي في ال pompe à vide tout de suite après باش ديمونتيها بلا ما تقلع الموتور، غير هنايا تقلع quelques accessoires وتبدل هاد le clapet، ماشي غالي ولكن يدير لك des dégâts اللي يهبل لك من راسك. j'espère كنا فدناكم بهاد la vidéo، وتحياتنا لخونا توتو Range Rover pour troisième fois. السلام عليكم.